السلام عليكم. ما شاء الله تبارك الله، هذه وردة شقائق النعمان كما تسمى، شقائق النعمان أو Persian buttercup. جميلة ما شاء الله، ما فيها عطر طبعا، ما فيها رائحة. هذه واحدة وهذه الثانية. ننتظر إن شاء الله تطلع باقي الألوان. عموما هذه بالنسبة لزراعتها ما هي عن طريق البذور، أنا زارعها عن طريق هذا المكان. لما ينشف تطيح الوردة هذه وينشف هذا المكان، نغرسها وتطلع. وشنو شقايق النعمان اللي يبي يعرفها؟ هذه منتظرين إن شاء الله أن تطلع عندنا باقي الألوان إن شاء الله، يعني قريب إن شاء الله راح تطلع عندنا.